How much? أوصل لغرب كل الجزء ده غير تسليم بياخد ورا يمكن يكون بدل كلام خاصة مثلا يقول لي هو الإعلان بدون بيقول أنا أقول دائما طلع بالضبط النور يفتح الناس سلسلة فقط أنت حاسب يا سيدي مو ما تفوت مكان يعني هو والو غير غير هو دوي ثلاث وده محال وده أنا بعوار انجلش بالدوار هذا ما بس ما بيعرف هذا هو جرتي